اذهبوا إلى دمار وأخبروا لي هذا البردوني وأظنه أعمى. مرحبا متابعينا الأكارم، سنروي لكم جانب من حكاية ملهمة، وهي حكاية الشاعر الكبير عبد الله البردوني مع الإمام أحمد بن يحيى حميد الدين، وتلك العلاقة الغريبة التي جمعت بين شاعر ثائر ينظم أقوى قصائد الهجاء ضد حكم الإمامة، وبين إمام بدأ هذه العلاقة بسجن البردوني، ثم بمحاولة استمالة البردوني لصفه بل وإكرام وتحاشي معاقبته أو سجنه رغم استمرار البردوني في نظم أقوى قصائد الهجاء والغضب. علاقة غريبة سنتطرق معكم لجانب واسع منها، فهيا بنا. لقد تعرض الشاعر عبد الله البردوني رحمه الله في عهد الأئمة للسجن أكثر من مرة، أبرزها اعتقاله سنة 48 بتهمة تأييده لما سمي بثورة الدستور، ومرة أخرى تم اعتقاله بعد صلاة عيد الفطر في سنة 1960 بسبب خطبة ثورية ألقاها في الناس يوم عيد الفطر. في أثناء سجنه الأول في ذمار لاقى في معتقله من المهانة والتنكيل والتجويع الكثير والكثير، حتى بدا وكأن الإمام وحاشيته قد نسوه في معتقله، فأرسل للإمام أكثر من رسالة على شكل قصائد قوية، ومنها قصيدته العظيمة فتوى إلى غير مالك، والتي يقول في بعضها مخاطبا الإمام أحمد: هل قال قتل أبيك ترقى بعده، تفني وتسجل باسمه الآلاف، أتركته بالأمس يلقى قتله، كي لا ترى للأمر فيك خلافا، أسرفت في التقتيل يهزم نصره، من يستلذ القتل والإسراف. هذه القصيدة وغيرها جعلت الإمام أحمد الذي كان مغرما بالشعر يتعجب من بلاغة تلك القصائد رغم قوتها ومعانيها المستفزة له كحاكم، وأرغمته ليتساءل من هذا البردوني، بل ويرسل ابنه البدر وأخيه الحسن إلى ذمار لإحضاره إليه قائلا لهم: اذهبوا إلى دمار وأخبروا لي هذا البردوني وأظنه أعمى. عندما وصل البدر والحسن إلى البردوني سألوه: كيف استطعت أن توصل رسائلك لمولانا الإمام مباشرة؟ يقول البردوني: قلت لهم بطريقتي الخاصة. طبعا كانت طريقة البردوني ذكية جدا في إيصال رسائله مباشرة إلى يد الإمام دون أن يقرأها قبله أي أحد من مستشاريه، وهي أنه بعد أن يكتب له الكاتب رسالته للإمام كان البردوني يطويها ويغلفها ويقول للكاتب: اكتب على غلاف الرسالة ما يلي: إلى يدكم الشريفة حفظكم الله. وهذه العبارة هي السر السحري، إذ لم تكن سوى شفرة خاصة لا يكتبها إلا ما يسمى بعساكر العسس، أي رجال مخابرات الإمام، والتي كانت تصل رسائلهم مباشرة إلى يد الإمام، ويمنع أن يقوم أي أحد بفتحها وقراءتها. بهذه الطريقة الذكية وبسبب تلك العبارة كان عمال البريد يضعون رسائل البردوني ضمن رسائل عساكر العسس، والتي تسلم مباشرة إلى يد الإمام. يقول البردوني في الطريق: سألني البدر والحسن كيف عرف مولانا الإمام أنك أعمى وهو لا يعرف من أنت ولم يسبق له أن رآك من قبل؟ فقلت لهم: لا أعلم، ربما من خلال قصيدتي التي أرسلتها له، والتي قلت في جزء منها: عريان إلا من قميص ولاده، عان وقلب الشعر فيه معافى، أعمى وزرقاء اليمامة حية، فيه ترى من سربة الأحقاف. يكمل البردوني روايته ويقول: لم أنتبه إلا وأنا في ديوان الإمام. يقول: كان الإمام يظن مجرد ظن بأني أعمى، ولما رآني الإمام في مجلسه تأكد ظنه فقال لي: كذوب عين، مثل ما قالوا أعمى وما يستعش. فرد عليه البردوني بأسلوبه المبادر والجريء: يا مولانا وانتوا هو بتستغوا وما بتستحوش. قالها البردوني وهو يضحك كعادته حتى لا يثير غضب الإمام أكثر مما هو غاضب بالفعل. طبعا الإمام أحمد تحديدا كانت له صفات سيئة، وفي نفس الوقت له بعضا من الصفات الحميدة والغريبة،
تخيلوا أن الإمام لم يقم بعدها بإصدار أي أمر مباشر منه بسجن البرادوني أو معاقبته، رغم أن البرادوني استمر في انتقاد حكم الأئمة بأقوى قصائد الهجاء، بل إنه تم تسجيله للدراسة في دار العلوم والتي تخرج منها سنة 1953، وبعد تخرجه عين أستاذا للآداب العربية في المدرسة ذاتها، وعمل أيضا مسؤولا عن البرامج في الإذاعة اليمنية في صنعاء أيام حكم الإمام أحمد. سئل البرادوني في مقابلة: لماذا لم يعاقبك الإمام بعدها؟ قال البرادوني: ما معناه؟ أن الإمام كان يأخذه الشعر، أي يعجبه الشعر، ومن شدة إعجابه بالشعر كان ينسى أحيانا أن يعاقب الشاعر. بل إن للإمام مقولة شهيرة عن البرادوني، فعندما سألوه لماذا لا تعاقب البرادوني قال: أريد أن يقال أن الشاعر فلان نبغ في عهدي، ولو لم أترك في عهدي من حسنة إلا هو. بل إن البرادوني قال أن الإمام أحمد في أحد المرات استدعاه للحضور إليه في تعز التي اتخذها عاصمة له في تلك الفترة. يقول البرادوني: فلم أستجب لطلبه وظللت ماكثا في صنعاء، وعندما توفيت والدتي جاءني وكيل الإمام في صنعاء وأعطاني 90 ريالا وقال لي: يقول لك الإمام هذه 9 ريال، والذي ما يجيئنا نجيئه. دعونا الآن نسمعكم قصيدة من أقوى قصائد البرادوني التي وجهها ضد نظام الأئمة نهاية الخمسينات، والتي يقول في بعضها: لماذا لي الجوع والقصف لك؟ يناشدني الجوع أن أسألك، وأغرس حقلي فتجنيه أنت، وتسكر من عرقي منجلك. لماذا وفي قبضتيك الكنوز تمد إلى لقمتي أنملك؟ وتبتات جوعي وتدعى النزيه، وهل أصبح اللص يوما ملك؟ لماذا تسود على شقوتي؟ أجب عن سؤالي وإن أخجلك. ولو لم تجب فسكوت الجواب ضجيج يردد ما أنذلك. غدا سوف تعرفني من أنا، ويسلبك النبل من نبلك. ففي أضلعي في دمي غضبة، إذا عصفت أطفأت مشعلك. غدا سوف تلعنك الذكريات، ويلعن ماضيك مستقبلك، ويرتد آخرك المستكين بآثامه يزدري أولك. غدا لن أصفق لركب الظلام، سأهتف يا فجر ما أجملك.